فورد فوكس مكانش كومونيكاسيون مع كل الوحدات الالكترونيه. هنا راح نديرولها الكان هاي والكان لاو 14 بين 14 بين الاخر 16. نشوفو هنا 11.15 فولت، يعني completely dead the network. ثاني نفس الشيء الكان هاي. هنا مشكل لا ديفيرونس تاع ريزيستانس برك 10.64. هنا انا دايرين الريزيستانس ما بين الهاي واللو 57.4.5.6، يعني قريبة ل60، يعني الريزيستانس مليحة. هنا the network completely dead. بعد ما نحينا لي فيزيبل كامل ورجعوا فيهم، رجعت القيمة كي نحينا هذا. هنا نقيسو لما نحينا هذاك الفيوز، هاي رجعت القيمة صورتكم، هاهي 1.7 نتاع نتاع الهاي. نرجعو تاع اللو، نرجعو للهاي، هاي رجعت او يطلع نورمالمون يطلع. سما هذاك الفيوز نشوفوه دركا لو نتاعش صح راجع كيما تشوفوا. هذاك نوض السيارة لازم نشوفوا الفيوز هذا اللي راه يقتلنا في الشبكة تاع الاتصال. انا الهاينز برو لقيناه تاع توا اوفرون الكتريك، هذا هو تاع السانروف تاع التوا الكتريك. المشكل كامل كان في هذا الموديول نتاع التوا فرون نتاع التوا الكتريك، هو اللي كان يمنع السيارة باش تنوض، خلال انه دار لنا كور سيركوي للنتورك الكامبيوس هاي واللو. هذا هو المشكل. خويا رحيم راه بإذن الله يصلح الشبكة، وجزاكم الله خير واحتراماتنا.